علي عمره 22 سنة، يقول احنا نغسل الأموات، يعني عندهم مغسل للموتى ويغسلون الموتى. يقول حنا وارثين هذه الصنعة عن أجدادنا وآبائنا، الأب يعلم ابنه وهكذا. يقول أنا وعيال عمي، يقول حنا في مغسلة الأموات هذه صراحة مغسلة الأموات حقتنا يقول تحس فيها برعب، تحس فيها كذا ببرود، تحس لو تولع فيها لمبات الدنيا ما نورت. هذا كلامه. يقول كنا ننام في المغسلة، لأن تعرف الموتى ممكن يجونك في أي وقت، يعني يجيبونهم أهاليهم. وكنا 4، يقول نتناوب، كل واحد منا يغسل وتمر علينا يعني مناوبة الغسل. مرة من المرات يقول في عام 2018 الساعة 2 بالليل جو ناس معاهم ميت في تابوت من أهل بغداد يريدون تغسيل الميت. يقول جاني ابن عمي وصحاني، قال لي قوم يا علي الدور عليك عشان تغسل هذا الميت. يقول بإذن الله. قلت طلعت للجماعة، سلمت عليهم وعزيتهم وقلت لهم دخلوا لي التابوت جوا لغرفة الغسيل. يقول دخلوه لي وحطوه، فأمرت مجموعة من شبابهم أنهم يشيلون الميت ويحطونه لي على سرير التغسيل، السرير الخاص بتغسيل الموتى. وفعلا رفعوه وحطوه على سرير الموتى. قلت لهم يا جماعة الخير، أتمنى منكم أنكم تغادرون المكان، يبقى واحد بس منكم ما في مشكلة، لأنه يقول بالتجربة إذا كانوا تواجدوا كلهم يقول يصير فيه مشكلة، بعضهم يبكي، بعضهم يتأثر، بعضهم يشوفوا إحنا نغسله فيتأثر. يقول فإحنا بناء على خبراتنا نقول لهم اطلعوا برا وواحد منكم يجي. فقلت لهم أنا قلت يا جماعة اسمحوا لي يمنع حضوركم إلا واحد بس، فكرما لا أمرا اطلعوا وخلوا واحد يجي، اختاروا واحد خلوه يجي. يقول الجماعة طلعوا، يقول انتظرت ما حد جاء، فرحت صكيت الأبواب. يقول الباب الداخلي والباب الخارجي صكيتهم، ثم رجعت عند الرجل هذا طبعا ملابسه ميت، يقول عمره في حدود 32 33، يعني صغير ما هو كبير. يقول أنا على هذه الحال أخذت المقص أبغى أقص ثيابه. يقول وإذا رجل دخل من الباب، الرجل هذا يلبس ثوب أبيض وملامحه جيدة، سلم علي السلام عليكم، قلت عليكم السلام ورحمة الله. قال تسمح لي أحضر؟ قلت الله يحييك، من أنت؟ قال أنا ولد عمه. شو اسمك؟ قال أنا اسمي حسين. أنا ولد عمه ومتربي أنا وياه من يوم نصار وإحنا مع بعض ونحب بعض ومتحابين يعني، وأنا لي يومين أنا أنتظره، لي يومين وأنا أنتظره. يقول استغربت وش يومين ينتظره؟ قلت خير إن شاء الله خير. يقول سألني قال شو اسمك؟ قلت علي. قال الله يحييك يا علي، الله يسلمك. يقول واخذت المقص ابغى اقص ثوب الميت، ملابس الميت. فقال لي ليش تقصه بهذا الشكل؟ قال عشان اغسله. قال اها طيب. يقول وبديت اغسل هذا الميت، ولاحظت انه هذا حسين اللي حاضر معي ما يبكي، ما هو حزين. استغربت، اقول في نفسي كيف ولد عمه ومتربي معه وكذا وهو ما يبكي ولا هو متاثر، يعني حاجه غريبه. يقول وكان يساعدني، اقول له عطني كذا، تعرفون يعني الامور حاجه المغسل قد يحتاج للماء وقد يحتاج للكافور وقد يحتاج للسدر وكذا. يقول كان يساعدني. يقول المهم كنت اسمع الباب ينطق، فيقول لي هو ما عليك خلاص انا موجود معك، ما عليك لا تجاوب احد، يمكن احد يبغى يدخل، خلهم انا معك. يقول فكنت اتجاهل الموضوع. يقول لما وصلت لمرحله التكفين قال لي ابغى اسالك. قلت تفضل. قال تدري الكفن هذا انه على المؤمن مثل حضن امه، حنون جميل طيب. تدري هذا الكفن على الكافر كأنه نار ملتفة عليه. قلت استغربت، قلت صحيح. يقول بعدين خلصت مكفن الرجال الميت ووجهه طالع، طبعا لسه ما غطيت وجهه، فقلت له يا حسين لو سمحت روح نادى اهلك خلهم يجون يشوفونه ويودعونه. قال لي طيب. يقول طلع من عندي وراح. انتظرت 10 دقائق ربع ساعة ما جاء أحد، استغربت. قلت طلعت لقيت الباب مسكر. شلون؟ الرجال طلع. يقول رحت للباب الخارجي لقيته مسكر ما هو مفتوح. وين راح الرجال طيب؟ الأبواب مسكرة. طلعت عند الباب لقيت الجماعة واقفين. قلت يا جماعة الخير ليش ما دخلتوا؟ قال يا أخي أنت مسكر الباب.
قال طيب أنا أرسلت لكم حسين يناديكم. قالوا له من حسين اللي ناديته؟ قلت له ينادينا. هذا أخو الميت، حبينا يدخل لقينا الباب مسكر. قال يا جماعة في واحد جاني وكان حاضر معي. قالوا له شو اسمه؟ قال اسمه حسين. قال يا أخي ما في أحد دخل. قالوا له ما في أحد دخل. يقول تقدم مني رجل كبير في السن، شغل جواله، طلع صورة، قال لي اللي دخل عليك هذا. يقول نظرت ولا فعلا نفس الصورة. قلت ايوه هذا هو. قال هذا فعلا حسين ابن عم الميت، لكن مات قبل يومين. شلون؟ قال هم الاثنين كانوا على دباب، موتوسيكل دباب، وصار لهم حادث. حسين مات وهذا ما مات، هذا جته صدمة فدخل العناية المركزة وله يومين وبعدين توقف قلبه وجبناه. قال يا جماعة الخير والله كان معي. يقول اندهشوا الجماعة واستغربوا وسكتوا، ثم دخلوا ودعوا ميتهم وراحوا. يقول أنا جلست فترة 5 سنين أو 4 سنين، يقول وأنا أعاني، كنت أتساءل من هذا اللي حضر معي؟ من هذا اللي جاي يكلمني؟ من هو؟ ولا زلت مندهش. يقول حسين، يقول علي، يقول لا زلت مندهش من اللي أنا شفته، ولا عندي تبرير ولا تفسير للي حصل. فأنا رديت على علي وقلت له يا علي لا سهل الموضوع، ليش مصاعبه أنت؟ قال لي كيف؟ قلت يا أخي اللي حضر معك قد يكون قرينة من الجن، قد يكون جني من الجن تشكل على هيئة حسين المتوفى وجاء لك بصورة مادية، صورة إنسان مادي، لأنهم يتشكلون على هيئة بشر، على هيئة حيوانات، على هيئة حشرات. ثم سقت له حديث أبو هريرة الصحيح عندما قال رضي الله عنه وارضاه وكلني رسول الله صلى الله عليه وسلم على الصدقة اللي هي زكاة الفطر. زكاة الفطر كما تعلمون عبارة عن يعني دقيق وحنطة وشعير وكذا. يقول فكنت أحرسها أبو هريرة. يقول في يوم من الأيام رأيت رجل مادي، رجل يحثو يعني يجمع من الحنطة يبغى ياخذه. قال أمسكت به، لاحظوا أمسك فيه يعني رجل مادي. فقلت له لا أرفعنك إلى رسول الله. فاشتكى الرجل من الفقر والحاجة والضعف. يقول فتركته. ثم رحت أصلي الفجر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، والرسول عليه الصلاة والسلام وحي يوحى عليه الصلاة والسلام. فقال له النبي، هو اللي بادر أبو هريرة، قال له يا أبا هريرة ما فعل أسيرك البارحة؟ ايش سويت مع أسيرك البارحة؟ فقال أبو هريرة يا رسول الله اشتكى الفقر والعيلة فتركته. فقال له النبي أما إنه كذبك وسيعود، تراه بيرجع. يقول أبو هريرة فعلمت أنه سيعود لخبر رسول الله. يقول فلما كنت أحرس لقيته جالس أيضا يحثو فأمسكته وقلت برفعك لرسول الله، فكرر نفس الكلام. فلما رحت أصلي الفجر سألني الرسول عنه، فقلت يا رسول الله اشتكى، قال أم إنه كذبك وسيعود. يقول فانتظرت الليلة الثالثة فجاء، فلما جاء يحثو مسكته وقلت له خلاص ما عاد فيها ثالثة ثابتة هذه، برفعك لرسول الله. قال اتركني وأعلمك شيء ينفعك الله به. تخيلوا شيطان، أعلمك شيء ينفعك الله به. قال له قل. قال إذا أويت إلى فراشك، إذا رحت لفراشك فاقرأ آية الكرسي، فإنه لا يزال عليك من الله حافظ حتى تصبح. الله سبحانه وتعالى يجعل عندك ملك يحرسك حتى تصبح. طبعا هذه حقيقة والنبي أخبر فيها. يقول أبو هريرة رحت أصلي الفجر فقال لي ما فعل أسيرك يا أبا هريرة؟ قلت يا رسول الله زعم أنه يعلمني، وساق الكلام له عن آية الكرسي. فقال له النبي عليه الصلاة والسلام صدقك وهو كذوب، أتدري من كنت تحادث منذ 3 يا أبا هريرة؟ قلت لا يا رسول الله. قال ذاك شيطان، يعني من الجن. كلمة شيطان أنه من الجن الكفرة، كلمة شيطان من الجن الكفرة. فما هو مستبعد أن هذا اللي جاء عند علي في غرفة التغسيل هو من الجن، وقد يكون القرين وقد لا يكون القرين، عموما أنه من الجن وتشكل. بعض الناس يقول هذه روحه، ما عندنا هذا الكلام احنا. روح الميت معه في قبره، ما يعني ما عندنا شيء اسمه هذا روحه، لا، احنا عندنا قد يكون من الجن وحضر في تلك اللحظة وحاور حسين. لما علي لما قلت له السالفة
يعني ارتاحت نفسه شوي. وأنا ذكرته بقراءة القرآن والأذكار والتحصينات. يعني أنا أتوقع لو كان علي يكثر من ذكر الله في تلك اللحظة وقراءة آية الكرسي والمعوذات، أنا أتوقع أنه يعني قد لا يأتيه، وإن كان ما جاء على صورة أذية ولا جاء يؤذي أبدا. هذه يا جماعة الخير